السلام عليكم واهلا بيكم مرة تانية. معكم مرة اخوكم رعيد من قناة ربيع النت. حلقة النهاردة هتكون حوالين تطبيق كلاب هاوس، وتطبيق كلاب هاوس مميزاته وعيوبه. هسيب لكم وصف الفيديو مميزات وعيوب تطبيق كلاب هاوس. والمشكلة بس في تطبيق كلاب هاوس ان انت لازم تعمل تجيلك دعوة من احد الاصدقاء او الاصحاب، نعمل لك دعوة من خلال التطبيق شركة ابل، وكمان تقدر اللي انت تشغله على جميع هواتف الاندرويد. هسيب لكم رابط تحميل التطبيق اسفل الفيديو. لو جينا دلوقتي كده نسجل مثلا، هنسجل مثلا ده الرقم بتاعنا، تمام. هيجي لنا بعد كده رسالة اسمها رسالة اكتيفيشن او رسالة تأكيد. انتظر. تمام، هي وصلت معايا 6709995. تابع بس معايا الفيديو للنهاية. هنسجل مثلا اللي هو ربيع عيد. اوكي، وهنا مثلا هنقول ربيع عيد. ما يبقاش فيه مسافات. اوكي، هنقول له ربيع. لازم يكون ماشي تمام. هنقول يا ريت يتكتب بالعربي، ما ينفعش يتكتب بالعربي. اوكي، نيكست. تمام، انا كده مستني حد يبعت لي رابط او دعوه للتسجيل. ده كده الاكونت بتاعي اهو، ده باسم ربيع عيد، تمام. ومستني كده حاليا ان انا اعمل دخول للحساب. طب كل اللي انا اعمله ايه؟ هسيب لك رابط اسفل الفيديو تقدر تخش عليه. هسيب لكم رابط اسفل الفيديو تقدر تخش عليه. من خلال الرابط ده ان انت تقدر تعمل اكتيفيشن للاكونت بتاعك من غير الحاجه اللي دعوه، خاصه في كلاب هاوس. اوكي، فهنا هنختار الدوله بتاعتك. انا طبعا دولتي مصر، فكل اللي انا هعمله ان انا اختار ايجيبت. هكتب هنا رقم التليفون اللي انا سجلته 10، وبعد كده هقول له نيكست. حاليا دلوقتي يقول لي واو ويلكم تو كلاب هاوس، ورقم التليفون اهوت، ومحتاجين كده نعمل اكتيفيشن. فكل اللي انا هعمله ان انا هروح للتطبيق، هنتظر 10 دقايق، وبعد كده نشوف ايه اللي هيتم. تابعوا معايا الفيديو لان الفيديو مهم جدا لاكتيفيشن او تعمل تكتب حسابك بدون الحاجه لدعوه في تطبيق كلاب هاوس. فانتظر بس الفتره ديت. اوكي، هنعملها تاني معلش. نختار برضو الدوله ايجيبت، نختار الدوله ايجيبت 10 6. بعد كده نكست، نروح للحساب، وبعد كده نقول له السجنين، هنكتب 0. انتظر رسالة التأكيد. الرسالة وصلت اهيت 189350 آخر رسالة. 189350 189350 189357 357 189357. اوكي، تم كده الحساب بتاعي كده اكتف، تمام. كل ما يقول انا هعمل سيت اب للبروفايل، من هنا هكتب اسم الحساب، هكتبه بالعربي ربيع عيد. ماشي، انجلش. وبعد كده نقول له نيكست.
من هنا نختار الاكونت الصورة، هنقول المعرض. اوكي صورة المعرض هنقول له من هنا هناخد مثلا صورة الكاميرا. اوكي هناخد صورة، اي صورة هناخد اي صورة من الصور دي، مثلا الصورة دي نقول نيكست. اوكي تمام، انا اجي قص مثلا، خلاص الصورة اكتفتها تمام. وبعد كده فايند هقول له سكيب. اوكي اسقط. بعد كده اوكي مصر فولو. بكده انا خلاص انا دخلت الحساب بتاعي اهوت، دي الحساب بتاعي ربيع عيد. تاريخ التسجيل 17 يوليو 2021. ان شاء الله اسيب لكم رابط تحميل التطبيق وكمان رابط التسجيل من خلال الموقع اسفل الفيديو، تقدر تسجلوه بكل سهولة، وطبعا تقدر تعدلوا على الاكونت بتاعك بكل سهولة. ده بس كان التطبيق البسيط، اتمنى طبعا تكونوا استفدتوا واستمتعتوا من النهارده. وانا عارف والله اللي انا كنت طالب منكم ان انتوا تقولوا لي رايكم لو انا انوع في القناه عندي، فحضراتكم قلتوا لي ان انتوا محتاجين ما تعملوش مثلا ما نوعش في القناه، ولكن لظروف غصب عني اللي انا لازم زي ما تحب ده يعني فيديو كده لو كل حين ومين كده لتطبيقات الاندرويد، فمش هيأثر معاكم. لو عجبكم الفيديو خد لايك، ما عجبكش الفيديو ديسلايك، شاركنا رايك في اسفل الفيديو. كان معكم اخوكم ربيع عيد، وان شاء الله اسيب لكم رابط تحميل ورابط التسجيل في الموقع اللي يعمل اكتيفيشن للاكونت بتاعك على كلاب هاوس اسفل الفيديو. كان معكم اخوكم ربيع عيد، ودمتم دايما في رعاية الله وحفظه وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مش دايما صلى الله عليه وسلم وسبحان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، استغفرك واتوب اليك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. سلام يا شباب، انتظرونا في فيديو جديد على القناه.